الله، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى عملنا لكم صينيه كوسه في الفرن. بسم الله ما شاء الله عليها. صينيه كوسه جميله، والكوسه حلوه اليومين دولت. وكتير في السوق. ولو عملتيها بالطريقه ديت كتير قوي مننا بنحبهاش الا محشي. جربيها بالوصفه ديت باذن الله تحبوها، مش هتبطلي تعمليها. يلا بينا بقى نشوف ايه الصينيه بتاعتنا دي عملناها ازاي. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نعمل بقى النهارده بقى صينيه الكوسه بتاعتنا. جايبين الكوسه ديت الكيلو وربع يا جماعه ب10 جنيه، جميله وحلوه صبحه لسه. بسم الله ما شاء الله. نعمل منها محشي، وهعمل بها صينيه الصغيره دي كوسه. تمام. النهارده بقى نعمل صينيه كوسه مع بعضنا كده، بس صينيه عسل كده مع بعض. تمام يا بنات. نقدر بقى انا مش بقشرها برضه علشان القشر برضو دوت بيبقى فيه القيمه الغذائيه. انا بجردها بس كده اهو زي ما انتم شايفين كده، وابدا اقطعها بقى الحلقات بتاعتي. تمام بالشكل ده. تبداي بقى تقطعيها بقى الحلقات كده بالشكل ده. احسن صينيه كوسه تاكليها، احسن ما تطبخيها كده في حله وكده، يعني ما بتبقى متسبكه كده شويه بالشكل ده. انا بحب اجردها بس كده، وبرضو لما باجي اعملها للمحشي بعد ما بقورها بعملها بالشكل ده يا بنات. هخلص بقى الكميه دي كلها عشان ما اطولش عليكم. تمام يا بنات. متنسوش بقى لايك وشير كده، جميل منكم كده، وكومنت يا احلى متابعين. نزلت هنا في القالب بتاع البصلايه اهيت مقطعها حتت صغيره. هننزل عليها بقى بشويه فلفل اسمر، بشويه ملح. ادعكم بقى بالبصلايه بالملح كده. سهله يعني، اكله بسيطه وسهله النهارده، تاخدش منك حاجه وتقفش في المطبخ كتير. معانا هنا الكوسه بتاعتنا هنا غسلتها كويس. بسم الله ما شاء الله. احلى صينيه كوسه تعمليها في قارب، يعني برام كده، نعملها في البرام. ننزل عليها بقى بشويه طماطم. هنا ظبطت الطماطم، هنزل بقى بمعلقه سمنه كده عليها بالشكل ده. هديها غلوتين، بعد كده بقى ادخل البرام بتاعي الفرن بقى عشان يبقى متسبك. تمام يا بنات. مخدش وقت اهو ولا اي مجهود منك. نعمل بقى شويه رز بشعريه. نعمل بقى شويه رز بقى بشعريه مع بعض. ننزل بقى بمعلقتين زبده وعليهم شوية شعرية. نقلب بقى الشعرية بتاعتنا بشوية الزبدة كده. الله، شوية رز بقى جمال كده جنب البرام الكوسة اللي احنا هنعمله، وجنبيه فراخ. طبعا الفراخ انا هسلقها عادي، يعني السلق العادي بتاعنا. تمام يا بنات. الشعرية بتاعتنا هي بتحمر يا بنات. طبعا لما تيجي تعملي الشعرية بالذات ما بتستحملش، ما تسيبهاش وتعملي حاجة تانية. لازم ايدك تبقى فيها كده، تاخد التحميرة الحلوة دي كلها، تبقى واخدة لون واحد معاكي. تمام يا بنات. هننزل بقى بالرز معانا، غسلينه طبعا غسلة حلوة كده. نجيب بقى شوية ملح. واهم بقى حاجة الحركة ديت، انك تقلبي الرز
تسمعي بقى الشخلله بتاعته دي، ويشرب بقى من السمنه بتاعته، ما يطلعش معاكي معجن، وتظبطي الميه بتاعتك يطلع معاكي ايه الرز مظبوط بالشكل ده كده. هو كده شرب. سمعين الشخلله بتاعت الرز. ننزل بقى ايه كوبايه ميه كده. ده طبعا رز بلدي ورز قديم، يعني هيشرب معاكي ايه الميه. انما لو رز جديد قللي الميه بتاعت الرز بتاعك عشان ما يطلعش مش مظبوط معاكي. نغطي بقى على الرز بتاعنا. وهنا البرام اللي الكوسه شغاله عليه. هنا يا بنات بقى الرز بتاعت بدأ الشرب اهو الميه، ووطيت عليه المكعب بقى اللي هننزل بقى بمكعب مرق الدجاج كده على ايه الكوسه زي العسل كده. تمام. وهنا الرز انا وطيت عليه، والفراخ بتاعتنا بتتسلق. الرز بتاعنا يا بنات بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. حبه رز بقى عسل كده شعريه. وهنا بقى ايه الكوسه بتاعتنا استوت. انا هدخلها بقى الفرن تاخد بقى ايه تسبيكه حلوه كده. تاكلي بقى احلى صينيه كوسه، احلى صينيه كوسه تعمليها. تمام يا بنات. ندخلها الفرن تاخد. وبكده بقى يا بنات خلصنا الوصفه بتاعتنا. معانا هنا الفراخ حمرناها بالشكل ده وسلقناها تسليق عادي، وشويه الرز بشعريه. الرز بسم الله ما شاء الله طالع جميل معانا. نبدا بقى ايه نغرف بقى الكوسه بتاعتنا كده. بسم الله. اكله بقى ايه وجبه متكامله، يعني لازم الخضار دوت ايه للولاد. الكوسه ديت مغذيه جدا بالشكل ده كده. بسم الله ما شاء الله. إيه ده بقى الغدا بتاعنا، وبديكم بافكار كده بسيطه اللي حيران في الاكل. صينيه كوسه جميله وطلعه جميله بسم الله ما شاء الله عليها، وريحتها روعه ما شاء الله عليها. يا رب يكون الوصفه النهارده عجبتكم. إيه تنسوش بقى لايك وشير للقناه. بحبكم في الله يا احلى متابعين.